السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. هنعمل مع بعض النهاردة هريسة الشطة. طبعا مش بنستغنى عنها في كل أكلاتنا. هنعملها بطريقة سهلة جدا، وازاي تخزنيها في الفريزر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يلا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف عملناها ازاي. بس يا ريت لو أول مرة بتشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل جديد. يلا على طول نشوف عملناها ازاي. هنقول بسم الله ونجيب معانا كده نص كيلو من هريسة من الفلفل الأحمر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهو ده بتاع التخزين. بتجيبيه بيكون شكله كده. أول حاجة أنا بغسلها وبصفيها كويس أوي من المية، وبعدين بقطع العنق بتاعها اللي هو الأخضر ده. وأهم حاجة تكوني لابسة جلافزات في ايدك علشان الشطة ما تبهدلش ايدك. هبدأ كده أجيب الكبة معايا وأبدأ أقطع الفلفل الأول بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ببدأ أشيل العنقود بتاعها اللي هو الأخضر اللي فوق ده. وأنا ما بفتحش الشطة ومش بطلع منها البذر، أنا بستخدمها بالبذر بتاعها. بقطعه كده وبنضفه في البداية، وبعد كده ببدأ أقطعه بالشكل ده. هبدأ أقطع كل الكمية بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. هبدأ بقى أحطهم في الكبة بعد ما قطعت كل الكمية اللي معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهبدأ أشغل عليها الكبة من غير ما أحط عليها أي حاجة في البداية. انا عايزاها تتفرم الاول كويس قوي عشان الملح بيخليها تنزل مية كتير. هبدأ اخليها بس تتفرم شوية، وبعد كده نشوف هنضيف ايه. بعد ما اتفرمت معايا وبقت معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هبدأ انزل عليها بمعلقتين كبار من الملح. انا عايزة الملح بتاعها يكون مظبوط. وهبدأ اضيف عليها حوالي كده نص راس من التوم او 12 فص كده من التوم كبار. وهبدأ افرمهم بقى كويس قوي مع بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بلم الجوانب بتاعت الكبة من فوق وانزل لتحت علشان ينعم كله مع بعض. هي كده خلاص وصلت للمرحلة اللي انا عاوزاها. يلا بقى نشوف الاضافات اللي بعد كده. لو وصلت لحد هنا من الفيديو ما تنسيش تحط لايك. اللايك بيرفع الفيديو بيخلي اكبر عدد من الناس تشوف الفيديو. بعد كده هبدأ بقى افضيها في بولة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ونبدأ بقى نشوف طريقة التخزين. اول طريقة تخزين معايا انا هعملها بطريقتين. اول طريقة بنجيب معانا الاكياس التلاجة اللي هي العادية خالص دي، وبمسك الكيس كده وبفتحه لبره لحد النص. وبعد كده ببدأ اخد كده الهريسة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وببدأ افردها في الكيس بالطريقة دي. دي احسن طريقة تقدري تخزني بيها. بصراحة بتسهل عليا كتير. يعني بخرج الكيس كده من الفريزر وببدأ أكسر مثلا مكعب أو قطعة كبيرة بتتكسر معايا بكل سهولة، علشان أنا عاملاه الطبقة بتاعته رقيقة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ أعمل كمان كيس بنفس الطريقة. أفتح الكيس على بره علشان ما يتبهدلش معايا ويبقى الهريسة مبهدلة الكيس من بره. وبعد كده أبدأ أفردها في الكيس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وأوزعها كويس قوي. وبعد كده بتني الكيس نصين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ودي كانت اول طريقة بستخدمها في ايه. بستخدمها في المحشي بتستخدميها في المخللات، بتخللي زيتون او اي نوع من المخللات تقدري تضيفي منها اللي هو النوع ده. بعد كده بقى النوع الاقرب لقلبي، هجيب معلقة كمون صغيرة، ومعلقة كزبرة ناشفة صغيرة، ومعلقة صغيرة من البابريكا. هزود كده عليهم معلقة صغيرة ممسوحة كده من الملح عشان الملح يبقى مظبوط فيها. وهبدأ أضيف عليهم ربع فنجان من الخل، وربع كوباية من عصير الليمون. هبدأ كده أقلبهم كويس أوي مع بعض. والخلطة دي مش قادرة أقول لكم بقى حاجة كده وهم. هتقدري تبقى جاهزة معاكي للبتنجان المخلل، او لخلطة السمك، او لأي حاجة، المكرونة، اي حاجة انت عاوزة تضيفي لهريسة الشطة دي.
بالتوابل ملهاش حل بجد. هضيف لها كمان ربع كوباية من الزيت علشان تكون سهلة في الاستخدام، عشان دي انا هحطها في برطمان، وانا باخد من البرطمان ما تبقاش محجرة معايا، لا بتبقى سهلة جدا معاكي وانت بتاخديها. خلاص كده انا هبدأ بس دلوقتي افضيها في بولة، لان البرطمان مستنياه بعقمه. بتحطيها بالنسبة للتخزين بتاعها بتحطيها في برطمان يكون ازاز، تكوني غسلاه كويس قوي ومنشفاه ومعقماه بقى في الفرن بتاع البوتاجاز او على عين البوتاجاز كده من فوق. وبعد كده بندخلها بقى الفريزر. اظن مفيش اسهل من كده. كده عملنا نوعين من الهريسة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. النوع اللي هو في الكيس ده تقدري تضيفيه على المخللات او على محشي او على اي حاجة ممكن تحبيها. والنوع التاني ده دي خلطة بقى جاهزة معاكي لجميع الاسماك، البتنجان المخلل، اي خلطة انت ممكن بتحبي الهريسة بتضيفيها في اي اكل، ضيفي الخلطة دي فيها. الطريقتين اسهل من بعض، واتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكون الطريقة سهلة عليكم. لو عجبتكم الطريقة وجربتوها قولوا لي رأيكم ايه في الكومنتات. اهم حاجة ما تنسوش تدعموني بلايك، دعمكم بيفرق معايا كتير جدا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو عجبتكم الطريقة يا ريت لو جربتوها تقولي لي رأيكم ايه في الكومنتات. اشوفكم الفيديو الجاي بألف خير. مع السلامة.